صباح الخير عليكم فيرونيات. كيف صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ معكم اختكم زها. جبت لكم تاني هذا المنتوج اللي هو غزال بزاف. هذا السيروم راه ما كاينش في الكتالوج بطبيعه الحال. كاين الناس اللي ما يعرفوش، اللي ما عندهمش تواصل مع الشركه، راه ما كاينش في الكتالوج، ولكن راه موجود في ستوك. هذا اخر ما جا من البرودويات الجداد. دونك هذا لاباز ديالو سي ويل كوكو، زيت الكوكو. كتعرفوا زيت الكوك انها كتصلح الشعر المجعد، كتصلح الشعر اللي خرج بزاف، كترطب، كتعطي لا بغيونس. فيه من غير ان زيت الكوكومباز، فيه زيت المكاداميا، فيه زيت الافوكا، فيه زيت ارغان، فيه زيت الزيتون يعني زيت العود، فيه زيت نوار الشمس، وفي زيت ديال زريعه الكتان، وفي زيت لافوكا. هاد الزيوت كلها كتجتمع في هاد المنتوج باش كتعطي احسن منتوج لترطيب الشعر المجعد، الشعر المقصف، الشعر المحروق بالشمس، الشعر المحروق بالسوشوار، الشعر المصبوغ اللي كتولي زغبه غليظه وكتولي حرشه اولا دايره لاماش. دونك هذا بنفس الوقت كيرطب هذيك الشعره، كيخليها تولي اون دوسور، كيعطيها لا بريونس، كيعطيها واحد الحيويه، بنفس الوقت كيحميها من الاضرار الخارجيه. سورتو الناس اللي عندهم شعر مخبل كيولي صعيب عليهم باش يحلوه. دونك الا درت هذا الزيت يمكن لها تحلو بواحد السهوله. الناس اللي عليهم يكريبيو شعرهم، يمكن لهم ملي يبغي يغسلوا شعرهم مورا الغسيل قبل ما يكريبيو شعرهم يدهنوا بهذا الزيت. يعني واخا يكون واحد الكريباج، تيكون واحد الكريباج بريون وعاطي واحد المنظر زوين وساهل حتى في التسريح، يعني ما كيكونش ما تيحرقش ما تيحرقش الزغبه. هذا ستان سيروم ماشي زيت. لكن الناس تيقولوا ان الكوك خصو يكون جامد، وي فعلا تيكون جامد، مي هذا مخدوم على شكل سيروم. كتعرفوا السيروم راه في واحد لا سوبليس رطبه بزاف اكثر من الزيت العاديه ديال الكوكو، لان داخل فيها مكونات اخرى طبيعيه اللي كيف الزيوت اللي قلت لك، يعني مخدوم سو فورم دو سيروم. يعني ما تسناوش تقولوا راه خصو يكون جامد، وهو ستا ليكيد كيف كتشوفوه، ورائع جدا، كيخلي الزغبه رطبه بواحد الشكل هائل. كيصلح حتى الشعر المحروق بالشمس، يعني دابا جاي الصيف، ويمكن الناس اللي عندهم الشعر حرش بزاف وبغات يكون عندها بريونس، او لما كتصوبش ما كديرش شوشوار، ما كنتش لها ديرو من بعد، يمكن ليها كديرو كحمام زيت، يعني دير قبل الحمام وتدير بيه شعرها كامل، وتخليه دير فيه شي فوطه سخونه، مبلله سخونه، وتسد عليه وتخليه قبل الحمام وتغسلو. عاد مورا الحمام كلها دير واحد النوازات ديرها في يديها وتعمر بها هذوك لي بوينت فورشو. يعني راه تشوف واحد لا سوبليس رائعه، واحد لا بريونس حيويه، يعني تا ارغان مضاد الاكسده، كيخلي الزهره انها تقوى وتولي شاده في راسها وتكون بلي فورت وكتقدر تحمي راسها. زيت العود كذلك نص فيها فيتامينات. زيت لافوكا مرطبه، المكاداميه كذلك. زيت الكتان راه معروف المنافع تاعها رائعه. يعني هذا سان سيروم كي تري ريش. حاولوا تناولوه تاخذوه وتجربوه، راه هو رائع. وسورتو عنده البنيتات الصغار وشعرهم كيتشنتف وتولي صعيب باش تمشطي لهم، كيصعب عليهم كيبدا يبكيو. الاحسن دهني لها بهاد مورا الغسيل، دهني لها بهاد لو سيروم واحد شويه، باش من بعد ملي تبغي تمشطي اولا واخا يتخبل ما كيتخبلش بديك الطريقه اللي تكون بلا زيت. يعني هذا ستان سيروم اللي هو رائع. حاولوا تاخذوه، راه العدد ديالو محدود في ستوك، دونك استفدوا منه الماكسيموم ومرحبا.